سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. قرار جديد من أوكرانيا سيزيد الوضع سوءا بالمغرب. قبل البدء في تفاصيل الخبر، نتمنى من الله إلا عجبكم محتوى القناة تضغطوا على زر الاشتراك وكذلك الجرس باش دائما توصلوا بجديد القناة. قرار جديد من أوكرانيا سيزيد الوضع سوءا بالمغرب، ففي خطوة من شأنها تعزيز ارتفاع أسعار المواد الغذائية، قررت الحكومة الأوكرانية فرض قيود على تصدير بعض المنتجات الزراعية خلال العام الجاري، وذلك في ظل الغزو الروسي للبلاد. وأفادت وكالة أن مرسوما حكوميا نشر أمس نص على فرض الحصول على ترخيص من السلطات قبل تصدير القمح واللحوم، الدواجن والبيض وزيت دوار الشمس، وهي المنتجات التي تعتبر أوكرانيا من أهم الموردين الدوليين لها. كما فرضت أيضا قيود على تصدير الماشية ولحومها والملح، السكر، الشوفان، الحنطة السوداء والجودار والدخن. وقالت الوكالة أن الهجوم العسكري الروسي المستمر على أوكرانيا أصبح يعرقل عملية التصدير ويهدد أسعار المنتجات الزراعية، علما أن روسيا وأوكرانيا دولتان رئيسيتان في توريد المواد الخام الزراعية. وسجلت أسعار القمح والذرة ارتفاعا إلى مستويات قياسية في السوق الأوروبية جراء الازدياد الكبير للطلب بفعل القتال في أوكرانيا. ومن شأن الخطوة الجديدة التي أقدمت عليها أوكرانيا زيادة التكاليف على عدد من البلدان المستوردة للمنتجات الغذائية الروسية والأوكرانية، ومن بينها المغرب. ووصلت واردات المغرب من القمح إلى حجم قياسي يبلغ 6.5 ملايين طن من القمح خلال الموسم الزراعي 2020-2021، أي ما يزيد بنحو 35% عن واردات 2019-2020. وفي هذا السياق كان تقرير صادر عن مركز السياسات للجنوب الجديد قد أكد أن المغرب سيكون أكثر البلدان في القارة الإفريقية تأثرا بالتداعيات السلبية للغزو الروسي لأوكرانيا، لا سيما ارتفاع أسعار المواد الطاقية والغذائية. وأشار التقرير إلى أن المغرب واحد من أكبر مستوردي الحبوب في العالم، حيث كلفت هذه الواردات خلال 2019 المملكة 1.4% من الناتج الداخلي الخام. هذا الرقم يتوقع أن يتضاعف 3 مرات خلال العام الجاري بسبب الجفاف الذي تعاني منه البلاد. ويقول التقرير إن ارتفاع أسعار النفط والحبوب قد يكلف المغرب ما بين 1 إلى 2% من الدخل القومي للمملكة. كما يرتقب أن يزيد من عجز الميزانية بنحو 6.5%، كما سيزيد من نسب التضخم في البلاد، يقول التقرير.